قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن طالب ضعيف بيتعرض للتنمر وبينتحر، فبيدخل جوه روح زعيم عصابة وبينتقم ليه. فيا ترى ينجح في الانتقام ده ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع سونغيون اللي بيجوله فيلم من لكيونغ بعد ما حرضت صحابه انهم يبلغوا الشرطة عنه بتهمة العنف، وبالفعل بيروح يقابلها وبتعرف انها ما عادتش محتاجة العصابة بما انهم يعرفوه، وبتهدده وبيفتكر وقت ما كان غتشور واصحابه بلغوا عن عيون الشرطة وراحوا ليها وادتهم مال، وبتعرفهم في انها تقف معاهم على طول وعايزة تودي عيون للاحداث. ولما بيواجهها في انها اللي عطت الادوية بتنكر علشان هي مش محتاجة لده، وبتعرفوا انه لازم يمسك نفسه عشان هي ما جاتش هنا لوحدها ومش هيعرف يجي ناحيتها خالص ولا يتخلص منها. بس بيكون شايف انها عاوزه تبعده وتبعد امه عشان يفكروا في انها الزوجه التانيه، وعاوزه ما تتدخلش في حياته خالص من دلوقتي. فبتعرفوا ان يعرف عيلته انه يدرس بره بدل ما تاخد امه وتحبسها في مكان مش موجود على الخريطه، وبتهدده وبتمشي. فبنروح مع سكيونغ اللي بيروح لابوه وعاوز يروح للمدرسه ويتعود مع التغييرات الصح اللي حصلت، وبيطلع بيلاقي جيهون اللي بيكون عيل بارد ومش طايقه اصلا، وبيروح بيلاقي ان الكل مستغرب منه وانهم بعدوه عن هيون، وبقى في فصل جيهون عشان الكل شافه انه متنمر وتحول للجنة العنف. هنا يوم بيروح وبيستغرب من المكان وبيرن على سكيونغ بس بيكون فونه مغلق، وباقي الطلاب بيبصوا له وهم مستغربين منه جدا بما انه انتشر عليه كلام انه متنمر اصلا. فهنا باركو من جو ويجي بيوصلوا وبيكونوا بيتقربوا منه علشان هو صاحبهم، وقرروا انهم يدرسوا له ويساعدوه على الدراسة بما ان سكيونغ ما عادش موجود. فهنا بيكونوا عارفين انه مش متنمر وانه اللي ساعد سكيونغ انه يكون كويس اصلا، وكان فرحان هو معاه. بس هنا هو بيجي وبيكون يرجع تاني للفصل بما ان لجنة العنف مش هتكون حاسمة قوي كده، وبيقرر انه يمضي على الغائها، وبيكون ابوه مش هيقبل بده خالص. فهنا هونغ بيجي وبيقول ان جاغاتشول اشتكوا عليه في قسم الشرطه، وبياخدوه بيكونوا مستغربين انهم بيعملوا كده وان لكيونغ هي اللي خطفت امه وبتحاول توديه سجن الاحداث. وسمع ده من وقت ما كان جاي المدرسه، وشايفين في انهم غرباء جدا، وبيشوفوا انه ممكن يبحث عنهم وبيعرفوا عن مكانهم علشان هيون لازم يروح رغم انه ما غلطش فيهم اصلا وعاوز يروح ويواجههم بده، وبيقرر انه يروح لهم بالفعل. فسكيونغ بيروح يعرف هونغ في انه السبب في كل ده بسببه هو واصحابه. فيوم بيروح للمتنمرين وعاوزهم يسحبوا البلاغ ضده، ودي هتكون فرصتهم الاخيره، ولو ما تنزلوش هيبلغ عنهم الشرطه، وقتها يعرف من هو المتنمر الحقيقي وهيرد ده ليهم وبيمشي. وبيفكروا في انهم مش هيتنازلوا عن ده ولا يتخلوا عن المال، وبيفكروا في فونغ عشان لازم يكسبوا في صفهم علشان هيون ما يعرفش يعمل اي حاجه اصلا. فبيتقابلوا وبيتكلم معاهم انهم لازم يبعدوا عن هيون، وشايفين في ان لا تساعدهم وهتعمل لهم محامي، وشايف ان الست دي غريبه كتير، وبيعرفوا في انهم يستخدموا التقرير الطبي لما هونغ ضربهم، وبيواجهوه في ان هونغ كان بيتنمر عليه على طول وبياخدوا المجوهرات الخاصه بيه وبيبيعها، وكانوا بيتنمروا عليه وبيفتكر كل حاجه علشان كانوا بيجبروه على السرقه والتنمر الكبير وان هو سبب في كل ده، وبيفكروا بكل حاجه فلازم ينضم ليهم ويتخلصوا من هيون احسن، وده بمساعده لكيونغ وعاوزين ينضم ليهم. فهيون بيروح للمحقق اللي بيعرفه بقضيته وان هو متنمر بس بينكر علشان ما كانوا بيتنمروا عليه مش العكس، ومش بيلاقي الفيديوهات دي وبيكون اتمسحت، وبيكون مش عارف يتواصل مع حد من عيلته وعاوز يجيب اي حاجه كدليل، ويجيب صاحبه من المدرسه للدليل على انه مش متنمر. وبالفعل يوم بيروح يتقابل مع دونغ وجونغ واللي جاي جري ليه، وبيعرفهم في انه مش قادر يركز ولكيونغ عايزه تبعته الاحداث، وشايفين في ان هو اللي ضربهم بس بيعرفهم في ان هو اللي كان بيتضرب، وده بيضايقهم جدا. فبيعرفهم في انهم بيتبلوا عليه عن طريق لجنه العنف في المدرسه، وعاوزهم يتراجعوا عن الدعوه دي عشان لكيونغ تفضل وراه ومش عايز تقرب من عيلته خالص، ولازم تبعد عن عيلته علشان هي عايزه المال والسلطه، ولو كشف ده فهتخسر كل حاجه، ويجيبها للمدير باي ويكشفها، وقتها يقدر ينقذ امه وهو، وبعدها يركز على الامتحانات عشان ده اول امتحان يحدد دخوله للجامعه، وبيكلفهم بحاجات كتيره اصلا وبيودعوا على طول، وجونغ بيكون شايف ان رئيسهم اصلا. فهونغ بيروح وبيلاقي اخته اتطردت من صالون الحلاقه ومش لاقي مكان تنام فيه، وبيزعقوا ببعض هما الاثنين، وبتقرر انها تجمع حاجتها وتمشي وتسيبه في البيت لوحده. فبيكون مش عارف يعمل ايه، وبيفكر في كلام صحابه وان لو ما انضمش لهم هيتحبس عشان هو اللي كان بيتنمر عليه من البدايه، وبيقرر ومش عاوز هيون يقول اسمه في الشرطه، وبيتفاجئ لما بيشوف دفتر المال اللي ابوه سابه. فبيعدي الوقت وبيروح يتابع هيون وسكينه هما بيدرسوا، وهيون بيلاحظ ده وبيكون هونغ مرتبط كتير منهم اصلا علشان هم مقربين من بعض. فسكينه بيعرفوا في انهم لغوا لجنه العنف وابوه هو يتصرف معاه بنفسه، وبيكون بيعمل كده علشان يتقابل مع هيون الحقيقي ومش عاوز يخسر صاحبه الوحيد، ولو راح لسجن الاحداث فمش هيخسره
تختاره بما انه صاحبه، فكان بيقول له انه عاوز يعرف هيون الحقيقي بالكلام الجميل ده، فبيروح يدرس وبيتراسل معاه وبيتكلم وبيشجعه على الدراسه وعاوزه يذاكر اكتر. وهيون بيتضايق كتير لما بيفتكر المتنمرين وبيروح يتقابل مع جونغ، ودونغ بيطمنه على زعيمهم اللي هيزورهم قريب، وده بيفرح هيون عشان هيكون كويس، بس بيكون لسه مش عارف يلاقي لكيونغ ولا باي اصلا، وشايفين في انهم مش هيتنازلوا عن القضيه دي وعاوزين يدوروا على لكيونغ بدل ما يروح السجن. هو بيقرر يتكفلوا بده وهو يركز في امتحاناته احسن، وبالفعل بيعدي اليوم وسكونغ بيروح يراجع معاهم الحل، والكل بيتفاجئ في ان هيون وصل للصفحه الاخيره بسرعه رغم ان الامتحان كان صعب، وبيروح يتقربوا منه كتير، بس هيون بيكون راح هناك ومن جيب تدعي انها تخرج معاه وبياكلوا، بس البنت دي بتيجي واللي اسمها تشول وبيكون فرحان انه قابلها وبيقرر يقابلها بعدين، وده بيخلي الكل يستغرب اصلا، بس من جيب بتكون بتكراش عليه وبتفكر انها تقول له، وبيفضل يقول عليها لما بتخيره بينها وبين تشول، وعلشان كده هيون بيبوظ الدنيا حرفيا وبيضايقها وبتمشي على طول، وبيكون شايف ان في مسدات صعبه جدا وبيقرر يمشي ومش هيروح ورا من جي حتى، فبيروح لقسم الشرطه والمحقق بيعرفه انه حاول يوصل لباي ما لقوش في العمل، وعرف يلاقي انه مشي من كوريا اصلا، وبيكون مستغرب ان القضيه اتحولت لنيابه بسرعه كبيره، فلازم يتحضر لده علشان في فرق بين كلامه وكلام القضيه، وبيجي رساله انه يروح يوم الاثنين، والمحقق بيستغرب انهم يحققوا في قضايا مختلفه كتير، فازاي يحققوا فيها بسرعه كده، فناتشو بيكون متضايق ان سكيونغ رفض الدعوه دي اصلا، وبيكون متضايق، وفجاه اول بيتقابل مع ابوه بيتصدم، فانا بيروح يعرفه في انهم هي اللي مضت ولغيته، وبيعرف ان ابوه اللي قدم القضيه للنيابه بسرعه كده عشان تحقق فيها علشان مش مستحمل تقرب سكيونغ منه، وانه عضو عصابه وبيضرب الطلاب التانيين، ولو المدرسه ما عملتش حاجه فهو مش هيسكت ويعمل ده بسرعه وهيرفضه من المدرسه، فسكيونغ بيوقفه وبيكون بيرد عليه علشان هو بقى تقيل عليه كتير، وتشو بيفكر في انه لو شاهد معاه فمش هيشوفه تاني ابدا علشان هو كده يقف في طريقه، فنايوم بيفكر في الرساله وبيشوف ان مش لكيونغ هي اللي عملت كده، وان ده شخص تاني هو اللي بلغ وعاوز يعرف مين اللي عمل كده اصلا، في حين ان سكيونغ بيفتكر كلام ابوه وكلام هيون وبيكون متضايق كتير، وبيقرر يروح لونغ في العمل وبيوقف انه يقضي هيون زي ما اصحابه عملوا، بس بينكر ده ومش عاوز يدخل في اي خناق معاهم، وبيوقف ان ازاي اتخرج وهيون هيدخل السجن عادي كده، فونغ بيكون مش عارف يصلح الامر ازاي، وعلشان كده سكيونغ بيعرفه في ان فيديوهات تنمرهم على هيون معاهم على فناتهم، ولازم يعمل ده علشان ابوه بيكره هيون وعاوز يدخل السجن ولازم يساعده زي ما هو رفض يبلغ عنه في خطف امه، وكمان لغى لجنه العنف عشان ما يجيبش سيرته، ولازم يردوا له اي جمايل منه ويشهد مع انه مش متنمر اصلا، وكان بيحميه عشان يفضل في المدرسه، وبيكون ماشي وبيفكر في كلام سكيونغ وبيرفض يرد على جانغ تشول اللي فجاه بيكون قدامه، وبيقرر انه يقضي هيون وبيكون بيدعمه، وبيفضل صاحبه مستغرب ان لو ما مشيتش فيكون هم متنمرين وبيهددوا وعاوز ينضم ليهم، بس هونغ بيفضل يرفض وبيمشي على طول، فبيعدي اليوم مع مقابله هونغ بهيون وبيعرفوا انه مش هيعمل حاجه بعد ما عرف من سكيونغ الحقيقه، وبيوقف ان شهادته مش هيطلبها على الرغم ان اللي هتخرجه علشان وقتها ولا يدخل السجن، فبيرجع بيعرفوا ان ابوه فتح له حساب تسجيله للجامعه وشايف ان درجاته وحشه بس لازم يتخرج على الاقل، وبيتاسف ليه علشان هو خايف كتير وبيبكي كتير قدامه، فهيون بيقوم يطمنه انه مش راح للسجن الاحداث علشان هو يساعده وعاوز يعتذر لهيون الحقيقي لما يرجع، وبيقرر يروح ياكله وبيعرض على الطعام الباقي بس ده عشان اللي موجود حاليا، وبياكلوا سوا، وهيون عاوزه يتغير ويدرس ويكون كويس في حياته، وبيأثر فيه وبياكل بالفعل، وبيروح يمشي وعاوز يدرس ويدخل الجامعه، وبيخلص وبيروح يتابع امه في المشفى، وبيروح يطمن على سكيونغ وبيطمن عليه علشان يروح للنيابه بكره، وفرحانين بصداقتهم لبعض، وبيكون هيبقى جنبه ويحميه ومش هيخاف من ابوه، بيكون فرحان جدا، فهنا هونغ بيكون في البيت وبيفكر واخته بتستغرب منه بس بيكون بيبكي وبيفتكر كلام هيون ليه وبيأثر فيه كتير وبيبكي قدامها، فبيعدي اليوم وهيون بيفوق على امه اللي فاتت وبتركز فيه وبيكون عاوزها تتحسن وشايفه في انه بدأ يبقى كويس، وبتكلموا على كيونغ اتقربت من ابوه وبتعرفوا مكان بيتها، وبيكلم جونغ ودونغ عشان يجيبوها، فهنا هونغ بيقرر يفوق ويرتب كل حاجه ويتغير فعلا ويجهز الطعام لاخته وبيرن على صاحبه، فهنا هيون وسكيونغ بيروحوا وجونغ ودونغ بيوصلوا لمكان اقامه لكيونغ، وبيوصلوا بالفعل اللي هناك مع المتنمرين اللي واثقين انهم يكسبوا القضيه ومش بيعرفوا يوصلوا لكيونغ، بس هونغ بيجي وبيضايق هيون عشان ما يتعاقبش وبيعرفوا انه مش قد كلامه وبيضحك عليه، والجزء بيخلص على هنا، فترى هنا يحصل له ايه ده نعرفه الجزء الجاي والاخير، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا الجزء الجاي. حلوين، سلام.